الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله مولانا العلي العظيم. أيها الأساتذة المبجلون وأعزائي أعضاء النادي الأدبي وحضرات الطلبة الكرام، هذا من حسن حظي أني حضرت في هذا الحفل المبارك الذي ألقي فيه البرنامج الممتاز خطابة ومحادثة ومساجلة وأنشودة. وبعض الإخوان الذين قدموا خطبتهم كان جيدا، قد سررت به، وإني أعترف أني لم أستطع مثل هذه الخطبة التي قدموه. وإنكم سمعتم الخطبات من الأساتذة الكرام على أهمية اللغة العربية، وهذا مما لا شك فيه أن اللغة العربية هي لغة الإسلام الرسمية، ويعلمها كل مسلم سواء يفهم أو لا يفهم، لأننا نتكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هذا في اللغة العربية. كل مسلم في كل العالم يتكلم هذا الشعار. كذلك ما شاء الله، إن شاء الله، الحمد لله، كل هذه الكلمات في اللغة العربية، وهذا من شعائر الإسلام، من شعائر الدين. وكذلك العبادات الإسلامية مثل الصلاة وخطبة الجمعة كلها في العربية. وإذا رجل يصلي صلاته في اللغة الأردية تفسد صلاته،
لازم الصلاة أن تكون في العربية، لازم. وكذلك الخطبة قبل الجمعة والعيدين عند أهل الإفتاء مكروهة تحريما إذا كان في غير اللغة العربية. فكل مسلم يتكلم هذه اللغة، ولكن فهمها أيضا لازم. يعني التكلم إذا كان بعد بصيرة وبعد رسوخ كان نفعه أزيد ونفعه أجدى عندنا. لذلك الفرض علينا أن نتكلم العربية ونتمرن عليها، لأن بغير التمرن لا يستطيع رجل أن يتكلمها بغير إرادته. نحن نذكر أننا في بداية طلب العلم في جامعة أمروها كان هناك النادي العربي أسسه والدي المحترم رحمه الله تعالى تحت إشراف أستاذه الكبير الشيخ وحيد الزمان القيراني رحمه الله تعالى. فكان هناك حلقات، وفي ذلك الوقت نحن نتعلم القراءة العربية الجزء الأول ندرس. فيقول والدي المحترم رحمه الله: احفظوا هذا الدرس الأول، الدرس الثاني، ثم قوموا وقدموا هذا الدرس بس أمام الطلبة، أمام أصدقائي. هذا التمرن إن شاء الله ينفع بعد ذلك لفهم الكتب الدراسية، وكذلك لفهم ترجمة القرآن الكريم وفهم الأحاديث النبوية. لذلك أسس أساتذتنا هذا النادي الأدبي، له دور كبير في إشاعة اللغة العربية وتزويد شوقها في الطلبة، والحمد لله على ذلك. ولكن لا بد لنا أن نحسن النية إذا نجتهد في تحصيل اللغة العربية، فلا بد أن نريد ونخلص أن هذا الجهد وهذا الاجتهاد للدعوة إلى الله، نصرفها للدعوة إلى الله. إذا كان لنا رسوخ في اللغة العربية فلنفهم معاني النصوص ثم نبلغ هذه المعاني
بأسلوب جيد إلى الطالبين وإلى الأمة الإسلامية، وهذا من مناصبنا وهذا من ذمتنا، كما قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. في هذه الآية 3 توجيهات: الأول الدعوة إلى الله، والثاني العمل بالدين، لأن محض العلم ليس بكافٍ، لا بد أن يكون العمل مع العلم وعمل صالحا. والثالث الانقياد على أحكام الشريعة الإسلامية، وهذا من ميزاتنا وميزات أساتذتنا وأكابرنا. إن شاء الله نحن نعزم عليها ونقدم على هذا المنهج إن شاء الله تبارك وتعالى، لأن الوقت تقريبا قريب من 12 ليلا، لذلك اكتفي وأشكركم شكرا جزيلا، وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. اللهم لك الحمد ولك الشكر، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أكرم الأكرمين. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والغم، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ارحمنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اهدنا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا برحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك ما سألك منه نبيك
محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.